السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ نتمنى باش تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. فيديو جديد كما العادة عاوتاني وفي ايكيا، نتمنى باش انه ينال الاعجاب ديالكم. شوفوا معايا يا سيدي الدخلة كي دخلنا على داكشي ديال الدراري الصغار، كاينين هذوك les tables بالكراسه ديالهم. هاد باش عاوتاني كاينه هاد الكوزينة اللي complet بالمرافع ديالها، بالبلاكارات ديالها، لافابو، هداكشي كامل اللي غادي يخص، الطاجيرات وكذلك اي حاجة غادي تخص la cuisine complet عاود عندهم هنايا. بقيت بحال هكا كنضرب دويره نشوف عاوتاني ما كاين شي جديد. بقاو معايا باش نشوفوا الفيديو اشنو مازال ما رافقنا فيه. دخلت عاوتاني هاد الدخلة هنايا كنشوف هاد salle à manger، شوفوا كي دايرة الطويبله نعمه لاله بهذاك المحيبق، الكراسة ديالها. شتي كي جات غزاله هادي، زويونه وعاطيه منظر غزال. شوفوا لي عاوتاني هذاك ال canapé ولا هذيك البوفه اللي لتحت على شكل ديال وريده، دايرين عاوتاني هادي ديال الدراري الصغار الا كانوا بغاو يعلقوا الادوات ديالهم ولا شي حاجة، هذاك المرفع الصغير. وكما قلت لكم عاوتاني الديكور اللي دايرين هنايا ديال هذيك الاباجوره، دوك الطاجيرات بحال هكا الا بغيتي ترتبي فيهم شي حاجة. شوفي هاد الصالون كي كيكون عاوتاني complet بهذيك البوله كبيرة كتجي بحال هكاك. واخا انا ماشي من العشاق ديال هذاك الديكور، كيعجبوني التريات كثر. عاوتاني الصالون canapé، شوفي لي عاوتاني هاد الناموسيه كي كتبان لك هكا complet بكلشي اللوازم ديالها، بال tapis، طويبله بحال هكا اللي بغيتي توجدي الفطور ديالك يجيك لاله حتى لعند راسك، الناموسيه، الفراش ديالها. ايوا هادشي غزال صراحة، ما عندي ما نقول فيه. شوفي لي هاد الفيوزه، اي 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 999 درهم، الثمن ولا اروع. ايوا لاله مولاتي، شوفي لي عاوتاني هاد الطاجيره هادي كي دايرة، هذاك البلاكار الصغير تقدري ترتبي فيه الحويجات ديالك الصغار. هذيك الطويبله هكا حاطين عليها ال PC. المهم هما اي حاجة كيحطوها لك بالديكور ديالها، باش اي حاجة غادي غير تمشي تفرشي بها غتعرفيها بحال هكا فين كدار، لاياش كتصلح، فهمتي؟ يعني اي حاجة غادي تاخذها من عندهم انت غادي تعرفي البلاصة ديالها فين غادا تحطها ولا اياش كتحتاجيها. ايوا سيادي كيف ما كتعرفوني كنجي نضرب بكم كما العادة هنايا دويره، نشوفوا الاثمنه ونشوفوا الجديد، نشوفوا الشكيلات، نشوفوا واش كاين شي تخفيضات. كنقول علاش لا نتوما ما نشاركش معكم بحال هكا الفيديو. نتمنى باش انه ينال الاعجاب ديالكم. بقاو معايا وما تنساوش تدعموني وزيدوني الاشتراكات ديالكم والتعاليق ديالكم، لهلا يخطيكم عليا، وشكرا لكم بزاف.